سلم ايديكي. تعا ماما تعا، تعا يا حبيبي. عود امي، كنت اخر العنقود، هلأ صرت اول العنقود واخره، وحلا العنقود كله، وحلا عمري اللي رح اعيشه بدون ما تنشف دمعتي يا روحي انت. يا رب بجاه كل أذان انرفع لصلاة، وبجاه كل مين له جاه عندك يا رب، أنت تحمي لي إياه، ما صفي لي غيره. أنا شايفة فيه كل ضوء الدنيا يا رب، دخيلك تحمي لي. يا سمعوك التسجيل؟ سمعوني سيدنا. لما كنت اقول لك يا هيثم فتح عيونك، كنت بكل الاحوال حسابكم علي بعدين. هذا تقصير يا هيثم. وهلا قل لي شلون بدنا نسكته؟ معلم يعني نحن هلا باضعف حالاتنا، فما بيدنا الا نستجيب لطلباته. مجنون هيثم، انت مجنون. انت بتعرف انه خسائر العملية اكثر من 30 مليون دولار. معلم خلينا نخلصوا هلا ب 15 مليون بس لنطفي النار الولعانه حوالينا، وبعدها وحياة عيونك لخليه يحلم بال 15 مليون البقيانين حلم. بس مشكلة انه هو ماسكنا من خاصرتنا الرخوة هلا. طيب طيب.